صحبي نحييكم وكل الورد نهديكم على حب نلاقيكم بصرح الجنة. نحن كثير ما نغضب جدا إن تكلم علينا أحد من ورائنا، يغضبنا أكثر إن كان هذا التكلم ظلما وبهتانا حتى لو كان حقا ولكنه نقصانا. يغضبنا كثير تلك الألسن التي تعبث من ورائك وأمامك تصمت كأنهم موتى. يغضبنا ذاك الذي بحوزته 1000 قناع وقناع، إن كنت قويا لبس قناع المحبين، وإن كنت ضعيفا لبس قناع الأعداء الغادرين. يغضبنا ذاك الرجل الذي ينافقك فلا تجد ولا تعلم له وجها ولا قبلة ولا مبدأ ولا عرفا ولا قانونا، إنما عرفه وقانونه إن كنت قويا فأنت حبيبي وصديقي، وإن كنت ضعيفا فأنت عدوي وقد استغنيت عنك. فيا سيدي، الناس هكذا تزعجنا كلمات تخرج من أناس كأنها سهام قاتلة، لا ترحم ولا تتوقف، كأنك ناقة كانوا يستعينون بك فينططون على ظهرك ويخوضون بك لجج الصحراء بحرها وصيفها وبردها وعواصفها، فلما انحنى ظهرك ولان عظمك وكبر سنك، هذا هو الذي كنت أحمله على ظهري إذ به يرفع سكين النحر إلى عنقي ثم يأكل لحمي. وحال البعض هكذا يا سادة.